من الدار البيضاء مثلا، اكادير، مراكش، الباصواي. بالنسبة للباصواي هنا كتكون الفوق autocollant فيه، donc ما خصوش يخالف، ولكن ملي كيهجم عليه بنادم كي غيدير ليه؟ تينزلو راه. لا، ولكن ما يوصلش لواحد الحد صافي ويسد الباب، ما يبقاش كي يوقف غيدير؟ في هما المحطة. خلاوه يتسد. ما يبقاش يوقف في المحطه. هو سوق، جي شايفور ولا جي نمشي انا وياك نبقاو ندورو شي مرة شوية ونوريك الاسرار ديال les déplacements à Casablanca مثلا. ولكن كاين احيانا كتشوف الطوبيس مثلا مملوء عن اخره ومازال كيتوقف راه في كاينين. المحطات. لا، ما كيوقفش باش يهز، كيوقف باش يحط، لان الداخل باش يحط. الداخل راه البونيه خدامه كتهرس في ذاك le système hydraulique ديال الباب. باق باق، والسبان ديال الشيفور. تا هما خصهم، هاد الشيفور هاد مساكن عندهم صبر ايوب، تا هما خصنا نهضروا عليهم ديال ما كاين على السبان. لكن كنتي راجل قلبه. ما كاين على السبان، كيتسبوا الشيفور. وهذا وسالت وما مخلص وعنده الفيلوتري سالت وخصو يتعاقب بالقانون الجنائي بالماده 533. فوضى الله. ومفروض.